السلام عليكم حبايبي متابعين مطبخ قمر السيد. النهارده بقى معانا الزيتون دلوقتي، هو دلوقتي يعني ده موسمه. الزيتون العزيزي، انا طبعا التفاحي موجود وكل الانواع موجوده، بس انا جبت العزيزي دلوقتي. جبت كده، نقيت الزيتون زي ما انتم شايفين كده، الحجم على حسب ما انت عايزه، على حسب ما انت، على ذوقك، على امكانياتك، على اي حاجه. ومسكته كده، غسلته 5 6 مرات ونشرته كده زي ما انتم شايفين، سبته ليله كامله لحد ما بات ناشف. تعالوا كده بقى نسمي الله ان شاء الله على رسول ونشوف خطواتنا. جبت كده حوالي 2 كيلو جزر، وجبت كده كميه ليمون. الليمون بتاعي ده حوالي 6 كيلو. جبت نقيت الليمونه الخشنه زي ما انتم شايفين، ونقيتها ليمونه كبيره. الموجود دلوقتي ليمونه كبيره، مش الليمونه الصغيره بتاعت اول السنه. والزيتون مسكته كده، ختنته كده 4 تختينات عشان يفصل كده من البذره، وعشان برضو يستوي بسرعه ويفقد مرارته بسرعه. جيت كده مسكت الزيتون بتاع التتبيل الجزر، حطيت عليه كده معلقتين حبة البركة، معلقتين كمون، معلقة كم معلقة كده على حسب الذوق بقى شطة، وبرضو زيهم برضو عصفر. العصفر برضو على حسب إمكانياتك برضو. أنا جايبة كمية كويسة يعني، كل ما كتر العصفر يبقى أحسن. أنا عارفة إن هو غالي. وحوالي 3 معالق كركم. وحطيت كده، وانا كنت برضو فرمه حوالي 3 كيلو شطه. فرمتهم فرم كويس كده، شطه جايباها كده محمله شويه، جايبه منها بلدي على اللي هي برضو، بس هي كلها حاميه. وفي برضو شطه كده ملحمه كبيره كده في السوق برضو جبتها، على هي البلدي السوداني. وحطيت كده حوالي راسين توم، وحطيت شويه زيت زيتون. وهمسك وحطيت كده معلقتين ينسون. هقول لكم طبعا اليانسون ليه والكمون ليه. مسكتهم كده، قلبتهم في بعضهم تقليب كويس، وهحطهم على ايه، على الزيتون. مسكتهم كده يعني، شبعت البهارات من الجزر كله كده زي ما انتم شايفين كده، وهنزل على الزيتون. انا بقلبهم كده، بسيبهم حوالي نص ساعه. بس انا بقى الظروف كده جت خارج ارادتي، وقعدوا حوالي ساعتين لان الكهرباء قطعت. ومسكت كده زي ما انتم شايفين كده الخلطة، قلبتها في بعضها وقلبتها تقليب كويس. وبدأت كده أعبي في البرطمانات. أنا معايا برطمان واحد بس إزاز، وما شجعش حد يعني يعمل في الإزاز، لأن أنا سبحت الصبح لقيته اتكسر مني. اتشرخ بقى مني من العيال، الله أعلم. يعني البرطمانات البلاستيك يا جماعة، البيت اللي عنده فيه عيال مثلا أو فيه استخدام أو كده، تحسبا يعني لظروف زي ديت، لأن الحاجة متكلفة. الأحسن يعني إن هو يبقى بلاستيك. ومسكت كده، حطيت الشطة، بقيت أحط طبقات شطة خضراء، وبسيب القرون فيها اللي هي الإعماء أو الأعناق بتاعتها، وتكون خضراء يعني الوردة يعني اللي فوقانية دي. واخد حتة كده من العين أقصره. واقوم جايه حطها طبقات طبقات كده على حسب برضو الذوق، لان الاكل الشطه ده اذواق. كبست البرطمان كده بالشكل زي ما انتم شايفين، وارجع اعمله المحلول الملح بتاعه. واملى كده البرطمانات كويس، واسيب كده مسافه، احط بس ايه، الميه وعصير الليمون والكلام ده. وحطيت برضو شويه لورا، وكان المحلول بتاعي انا كنت غاليه حوالي 3 لتر ميه. خدت منهم حوالي 5 كوبايات. حطيت عليهم 4 كوبايات ملح خشن، اللي هو الملح الصخري. وحطيت عليهم كوباية ملح اللي هو الناعم. وحطيت كوباية سكر. المقادير ديت بالتمام ان شاء الله، لو قدت المحلول. لو ما قدتش تزودي بقى من عندك انت بقى. وحطيت حوالي كده كوبايه خل. وحطيت كده معلقتين او 3 كركم، يعني كركم جميل ممتاز الكركم. اولا بيقتل الفيروسات، حافظ على اللون. ليه فوائد كتير قوي. شايفين يا جماعه زي ما انا بعمل كده، انا باخد الشطه وبغطي غطا البرطمانات، بعمل لهم تقفيله من فوق. بكتر الهريسه اللي هي الشطه اللي هي الهريسه يعني. الهرسه دي طبعا انا فرماها بالملح، نعمتها. وبرضو بخليها يعني ايه، تغطي البرطمانات، علشان خاطر لا قدر الله فوق الوش لو اي اهمال. يعني ممكن في حد ممكن ما يكونش قافل لفوق، مش حاطط كميه زيت كويسه، ممكن ما يقفلهاش كويس، فالهريسه ممكن هي تستحمل من فوق. وبرضو بتدي لون وطعم وجمال وكل حاجه. انا عامه يا جماعه، انا الحمد لله بحافظ على وش البرطمانات، دايما ابص عليها ودايما اشوفها، اتابعها على طول. انا هنا بزود حبه البركه بقى، حبه البركه دي ممتازه، مهمه جدا. وهنا كنت عصره حوالي 2 كيلو ونص ليمون.
عصرت نصهم بايدي، ولما تعبت قمت جايه مكملاهم في الخلاط. بس نضفت منهم البذر نهائي، لان البذر ده مرارته صعبه جدا، اصعب من مراره الزيتون. وشلت منهم القشور وخليتهم بس كده يا دوبك، هو بس القلب اللي هو التفل بتاع الليمون، وخليته هو بس العصير بس. البذر ممنوع يا جماعة، لأنه بيمرر، مرارته وحشة جدا. يمكن الزيتون مرارته تروح، لكن البذر الليمون مرارته ما بتروحش، بتفضل المرارة فيه ثابتة. ومسكت كده بقى، مليت كده الكمية بتاعتي زي ما انتوا شايفين. وبرضو يشوفوا يعني زي ما انتوا شايفين كده، برضو بقعد اعمل ايه، اكبس البرطمانات كده يعني. وجيت بقى من فوق الوش كده حطيت شوية زيت زيتون، وبرضو ايه، وانا هنا كنت غاليه ميه، مش يعني يا دوبك بس نزلت فيها الليمون، غلي حله كويسه كده يعني على قد كميه الليمون بتاعتي. والليمون طبعا كنت غسلاه برضو 3 4 مرات، برضو مطلعه منه كل العفاره. كل ده الليمون والزيتون غسلتهم بميه بخل برضو قبل ما انشفهم، وبعدين نشفتهم، وبعدين نزلتهم في الميه المغليه كده زي ما انتم شايفينهم. هحطهم 10 دقايق بس، مش اكتر، مش هخليهم يغلوا. وقبل قبل ما اخدهم اخللهم، وهطلعهم من ميتهم واسيبهم يبردوا، واخدهم اقلبهم في الهريسه اللي انا عاملاها للزيتون كده زي ما انتم شايفين كده، نفس الهريسه. بس الفرق بين الزيتون والليمون معايا ان انا هكتر هريسه الليمون. هريسه الليمون بحط الليمون بحط له هريسه اكتر. ويعني الليمون يا جماعه بيبقى القلب بتاعه ممكن لو في ناس بتاكله، وبناخد القلب بتاعه ممكن مع الهريسه بناكله عادي وما فيش اي مشكله. والقلب بتاعه بيبقى طعمه جميل طبعا، مش فيه اي مشكله خالص. الليمون معانا خشن وحلو وجميل، وهيدينا ان شاء الله النتيجه ممتازه. انا ما سبتوش في الميه يغلي لا خالص، يا دوبك بس كده 10 دقايق قبل ما يغلي كنت اطفت عليه. انا كنت فاصله الحب العزيزي طبعا انا كان جاي معايا حب ملونين كده زي العزيزي في الزيتون مخلوطين عليه، عزلتهم لوحدهم لانهم بيتستووا بسرعه او يتهروا، وخدتهم كده لوحدهم كده على جنب، وعملتهم في برطمان مع حبه شطه زياده مع حبه ليمون باقيين. خدتهم كده في برطمان لوحدهم، هزود لهم الخل شويه يستووا بسرعه. وجيت كده برضو عملت نفس المحلول بنفس الخطوات وعملته لليمون، وزودت برضو، حطيت برضو فوق الوش كده زي ما انتم شايفين برضو شويه زيت زيتون. اللي مش عنده زيت زيتون يا جماعه يقدر يحط زيت نباتي كويس ما يكونش ليه ريحه. يعني الزيت اللي هو العادي ممكن اللي هو ليه ريحه ده بلاش، يفضل يعني الزيت يكون يعني كويس يعني، عشان مع الوقت الزيت بيغير ريحته. وهنا كان ده الشكل النهائي البرطماناتي زي ما انتم شايفين. الليمون متقله له الهريسه، الزيتون مخففه له الهريسه شويه. برضو الزيتون برضو عشان بيطلع برضو يطلع معايا برضو مديني اللون الذهبي الحلو الجميل، مش مطلوب فيه شطه يعني. ليه بقى؟ لاني انا بطلع الزيتونه بتتاكل لوحدها، انما الليمونه مختلفه شويه، ممكن زي ما قلت لكم كده بناكلها بقلبها عادي يعني، بنبقى دي هريسه بناكلها ببعضها. إيه، ده كان شكل نهائي معايا. طبعا انا مش قادره اقول لكم ان الكمون طبعا بيثبت لك طعم الليمون والزيتون، بيخلي الطعم حلو لاخر الليمونه واخر الزيتونه. والليمون كل ما بيتاخر عندك كل ما بيبقى طعمه بيبقى احلى، وبيبقى عامل زي الكريمه. والزيتون برضو نفس الكلام، واليانسون بيديله ريحه كويسه جدا. الهنود والسعوديين بيعملوا المخللات بتاعتهم كده، وانا برضو انا سافرت قبل كده واكلت مخللاتهم، وكان بتعجبني جدا، بتدي طعم وريحه جميله. والكمون بعد كده مش بيبان الريحه، لا هو بيثبت طعم الحاجه بس بيخلي طعمها حلو. شوف انا بوريكم ايدي، بقول لكم ايدي بايظه خالص من الكركم. واشوفكم في فيديو جديد، ويا رب اكون افدتكم.